Coucou، hi، مساء الخير عليكم en direct من بجايه، مساكت، توحشكم بزاف. كاين بزاف des messages راهم يلحقوني هاد les derniers temps: بوشرا، واش ديري شعرك باش دايما شباب؟ Bon، ما نكذبش عليكم، انا ماشي حندير la pub parce que ما تقدرش دير publicité على كيراستاس parce que معروف في le monde كامل. Mais وشنو، انا نغسل بهاد le shampoing، عندي presque 4 ans وانا نغسل به و vraiment خرج على شعري، و à chaque fois نبدل، هما كاين بزاف، chaque fois نبدل، mais هاد المرة خيرت هاد الكيراستاس. كما قلت لكم كاين بزاف les modèles، كل وحده واش يخرج عليها. كاين اللي شعرها ناشف لازمها واحد يعني اللي يولي لها gras، كاين اللي gras حابة يولي ناشف، كاين اللي réparé، كاين كامل les types. نتوما واش راكم حابين؟ وهاد la page فيدا لوكالي à chaque fois نشري من عندهم، اي حاجة مفقودة هما يجيبوها. Voilà، ما عليكم غير تدخلوا la page فيدا لوكا، اي حاجة حبيتوها تلقاوها عنده، يجيب كابا. يعطيك الصحه. Et تاني سقسيتوني بزاف على les cils ديالي. Bon، انا ما نديرش les extensions de cils، jamais نديرهم parce que نحب كل حاجة naturelle، ما نحبش بزاف نخلط فيها. انا à part les ongles ما نحبش هاد العفايس. كاين غيسيل بزاف شباب وكامل تحبوه، على بالي اغلبية تاع البنات كامل يوتيليزيوه. Voilà، essence هاد ال vert، انا هذا اللي هذا هو essence، على بالي بلي كامل تعرفوه، وماشي غالي بزاف، رخيص وهايل و vraiment يطلع لي les cils ديالي. Bon، انا نوتيليزي des ricils واحد اخرين، mais وشنو، نحب بزاف essence، vraiment يعجبني. Donc كيفي نخلي لكم la page تاع فيدا لوكا، ادخلوا عنده، اي حاجة حبيتوها تلقاوها عند فيدا لوكا. ميرسي فيدا لوكا، à chaque fois يبعث لي les shampoings و vraiment يعطيك الصحه، تعيش.